يبقى هنا شفنا الفجر يشكل لنا الظل، وليالي عشر تشكل الشعوب والقبائل اللي سيخلقهم الله من هذا الظل، اللي ما سينجبهم هذا الظل بأمر الله عندما يعطي نوع الأمر الروح، حتى نتدبر الكيفية الحركة القائمة على ذات الظل، علشان نتحرك كويس، عشان الأشار تلف كويس، عشان مثلث الأشار ما عادش يعطل تاني، نكون للتاريخ آية ولو مرة واحدة، نظبط خط الحجيج والمسلمة تتصالح مع اليهودية والمسيحية، ونكون مثلث واحد نبحث عن الفئة الضالة ولا الضالين. آمين بقانون المجد. آدم أول من تسبق في السرعة جه وراح على ممدود، غرس وطلع على طول، أجازة أمرك الله ما أنت السوء أدريز يلا عشان شغال شجرات المباركة جذورها أهي. أده أول جيل يشكل نواة العشار، يشكل ظل نواة العشار الأم اللي هتعالج اللي هتشيل الليلة، لأنها هي المنظمة، ده رسالتها أعظم منه، ورسالتها مش في الكرسي، والله ما لنا على الكرسي، الكرسي مذكر ولا يرتقي إلا مذكر، عشان عليه الأنوثة منسى، حتى نعي الخالق اللي لم يخلق له زوجة ولا ابن، تقوى الله. هذا الظل وهذه العشار عندما تراهم في فلاه الرحمن بشكل 10، واحد كده تطوف حوله دايرة مغلقة، ايه ده الصراط، وتطوف حواليه العشار اللي هينجبهم هذا الذكر وهذه الانثى وبينهم المثلث التلت والتلتين. ارشد فين؟ مكة، مسلمة يهودية مسيحية، اهل العشار يهدوا الكافرة اللي هي هتجهز لهم المرمى على ما يفهموا ايه الحدوته، ما احنا تصالحنا اي الله الى ان تبقى كده. فبقانون كده القائم على كده، اصل فلاح وما عرفتش اضرب مشط الفاس كويس بضربها بالعرض، مش هفهم قانون مثلث عشان انزل بسن الفاس النسبه والقوه اللي هعملها كده، مجرد طول الفاس كفاني انا سخرت الشيء ليه، انما انا لازم افروس اطلع البتاعه من الخراجيه واعمل دل كده واطلع لساني 3 متر بره، لو واحد عمل حركه كده هقوم ارض لساني مدلدل قدامي، ايه ده يطلعبط، وبيطلعبط لا اصله بيشتموا شتمه واحد مش عارف يضرب الفاس فلو قحر يعني لا مؤاخذة. فهذه العشار ستنجب بقى سيدنا محمد اللي هو هيدينا هذا الكوثر ويصالح الكل على بعضه. ونذكر في الكتاب بقى الإسراء والمعراج، كان اليهودي أخو المسلم وكلاهما إخوات المسيحية ويبحثوا، بس فيه عين ترى وفيه مخ يفكر وفيه ريح يستبحث، اكتمل المثلث كل واحد هياخد حقه ونديه. والله في كتير قوي، ده تكاثر، ده كوثر ودناه فين، ده احنا هنعاقب الشر عقاب على لبسنا، علشان احنا لابسين كده وفيه ناس مش لاقيه تاكل، مش لاقيه تلبس وبس، ناس تسكن المقابر وهي احياء، ودي نفسك، لانك في النهايه ساكن بقانون 9 مليار ملك واحد يسبح ربه ولو مره واحده، يصدق مع الله، مسلمه يهوديه مسيحيه، ويعدلهم تاريخ هذا الهرقل. هذه العشار بتتكاثر من أول الزوجين الذكر والأنثى إلى أن 9 مليار، والتسعة دول راح 900 المليارات قبلنا، ويكون لنا التاريخ مقياس يحصر لك كم مليار بالضبط إلى أن تصل الضبط.
ونحن نعلم من الله الضبط بمقياس مثلث نواة الذرة لوقح الرياح، وما أوتينا من العلم إلا لوقح الرياح، وليست بقليل وبس، ده هوى في هوى في هوى. ولكن وما أدراك حتى يكون لك غشاء لا ترى إلا بأعيننا، لأننا القانون هنا من ينوب عن الله سبحانه وتعالى بقانون فرض يشكل 9 مليار كفاية رضي أم إيه؟ لأن سيأتي من صوبه من يستغفر له، بس ما يكونش زي أبونا إبراهيم آزر. ما الأسماء دي جعز، ده الألف، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أنت ما عدتش منه، ده الألف ما عدناش منه، ده كوثر، ده الألف ده فيه مثلث ما لا عين ولا طريق سمعت ولا خطر، لكن يكون لك مقياس حتى لا تضل ولا تضل، تتجول به في السوق ده براحتك، وتدي لكل واحد حق، وتعي أن الكل أهلك ولهم حق عندك، حتى لو كنت إنسان عادي لهم حق عندك ترمي زبالة في الشارع، لهم حق عندك تلقي السلام، لهم حق علشان يحس منك بالسلام. ده أنا عدت بعدي بعمل كده. أولا خايف على فلوسي اللي هي 5 جنيه، وكيلو اللحمة بقى ب100 جنيه وب 40 جنيه وب 60 جنيه وب 80 جنيه. في مظلومين لازم يتظبط، انتوا اللي شايلين المسؤولية. يلي اتهمتونا بالماسونية، ده الماسونية لو وقع رياح فاز المسلم. حتى تعب 7000 سنة حضارة، 9000 سنة جعزة، 20,000 سنة، نسبي بعض السنين. المثلث ده النشأة ولا مفر، واوعى واحذر المحظور لأنني الضبور. نواة العشار تشكل رقم 10، واحد واقف والعشرة دائرية، تلف في أي اتجاه تديك رقم 10، يديك رقم 10. بصيت عليه من الشمال تلاقيه صفر على الشمال. شوف بقى الصفر الفعال هو تلاقيه اللي على اليمين. أي أيوة والله. فنسبة وتناسب تريك المعارج والمدارك والصينية اللي بتدور بيك دي. مما تتكون وأنت من وإلى أين. لابد أن تتعرف على نفسك. أنت من أنت وإلى أين، أنت مين ورايح فين فقط. ما تبصش أنت هتعمل إيه، اسأل نفسك أنت مين وهتعمل إيه، هتلاقي نفسك بتعمل لوحدك كده مع الله. قانون تقوى الله. هذه العشرة أي هذه العشار المعطلة كحقيقة علشان يوجد بيزنس وتآلف ومحبة بين الناس، ونبدأ على نظافة ونشيل هذه الأصنام. قلنا لأن فيه ثور الثائر هيجي يشكل نواة طور سيناء، جمع طور أطوار، غرباء الأطوار يبقوا طور واحد مرة. تأكدوا أنها هتكون بداية اللانهاية، لأننا على الرأس في النص، قاعدين نرقص في النص على السين. نظبط الرأسة بالمثلث مرة، مش 1.5، لا على 3. هنحط على 1.5 1.5، هنكمل 3. يبقى رأس محترم، الذكر والأنثى. حتى رياضة، اما الواحد بيكبر في السن محتاج يلعب رياضة. والله لو مراته بتحس تعال يعني تقول له نلعب مع بعض كده اهو رياضة كده، ونرقص رأسك كده مع بعض كل يوم كل يوم كل يوم نص ساعة رأس كده اهو علشان ما نترتقش. أصل إحنا رايحين إلى الترتق، ونقعد نحمد ونشكر إن إحنا رايحين إلى النور، لأن هذا الترتق يشكل نواة النور اللي أنت خايف منه ده هو. ده أنت هتحيا، هو خلقك واداك جوارح إلى أن تعلم من خلالها أنك ميت، كما أهل الكهف يقولوا لنا آية وكلبهم ما يذكر، يبقى عشان نعرف إنها نفس المكونات. ولكن ارتقانا وحكمنا وملكنا بقانون الوقاء. ما أنا هجيب لكم أموال كل العمولات بأمر العزيز الرحيم، لأنها مثلث التلت والتلت والتلت. وعندما نعطي وكالة بنعطيها لمؤسسات يا إخواننا يا رجال الأعمال، حتى لا تطبشوا في الفيلم، لأن أنت معاك فلوس مش عارف توديها فين ولا تجيبها. السوق منيل بنيل، وإما بتيجي بتبقى أنت منيل بنيلتين.
فكن مقياس لوزارة الصناعة، اظبطها بمالك ويتكاثر، والتلت لك، التلت لله، تبدأ بأهلك، والتلت للأرض، الشركة اللي هتدعمك بهذا العلم اللي هتطلع منه آلة، بر مائية وبر جسر لما سفلته كويس، وبر جو للكل. ولكن هنا المقياس وهنا الإمضة وهنا الوقار بيجي بقى من كل فج عميق بالقانون اللي وضعه ربنا مقياس وقسطاس مبين. رضينا أم عصينا كما هو قائم الآن، ولكننا الحمد لله لا نريد إلا الهداية إلى الله. عندما ستعي كيفية البذل. رجال الأعمال تعبوني، إحنا مؤسسات، قادر على إنك تدير مؤسسة صناعية أهلا بيك، قائم على إنك تدير مؤسسة علمية أهلا بيك. ده بعد اختبار سعادتك. إذا الصناعية عرفت آلة ال19 إزاي، ال10 وال9 إزاي، خزنوا 19 هوا يؤدي إلى ارتقاء ال10 تاني، تنزل بال9 مع ال10 يبقى 19. وقالوا ما جرى كله جديد في جديد، ادي 9 متجدده، منهم واحد المؤدي للتشغيل، لان السر في الواحد يديك 8 حمله عرش الرحمن الصافيه، دي طاقه متجدده. فنعلمها وكيفيه تصنيعها، والكل هيجي حتى لو علم كيفيه تصنيعها. اصل ده القانون، وانتوا حطيتوا القانون لكم مقياس، وبقانونكم وبقانون رب العرش اولا، وثالثا وما بينهما قانوننا اللي قاعدين نلف عليه ومش لاقيينه في اللوجي. هتيجي اصل اللي يشرب من نيلنا لازم يجي لنا. جاتنا نيل، ما هو النيل مقياس ذره، لواقع الرياح دي فيها 100 نيل. لو ارتقيت علميا يبقى رجل اعمال، احنا اتبع مؤسسه. عندك القدره انك تدير مؤسسه علميه بقانون مثلث، اهلا بك. تدير بيه من اول ابتدائيه مرورا بالمانونيه، مرورا بالثانويه، مرورا بالاكاديميه. لكل منهم مثلث، اي منهج قائم على معادله علميه ونسبي. ما انت طلبت عقدك، لان انت تعبتني يا عم الحاج. فلديك القدره على انك تحمل وكاله مؤسسه تعليميه حتى تظبط هذا السلم الموسيقي اللي عاد بيعزف بانجو وحشيش بقانون رأس التانجو، على حسب النوعيه اديك درجه. يبقى هنا مثلث تنشيط الحركه، لان انت اول ما هتبدا بيها، لان ما حدش يعلمها الا الله، ثم انت ووضعت علمها في درج من ادراج المثلث الكوني في شركه الدائره الثلاثيه. طاروا سعد ولد العتيبي، عيله العتبان هتعلمكم ازاي العتاب. عتاب ما هو اصله سعودي ولازم يجيكوا سعودي. ده هجيب لكم عندي السعودي ده السعودي دي بدايه، ده في السعودي والاماراتي والهندي والباكستاني. ده هو رجل واحد ومعنا منه من كل نواه ذره، وما ادراك ما هذه الذره بقانون نفس كفايه وما ادراك. فتقوى الله في هذه الانفس. لديك القدرة أن تدير مؤسسة صناعية تعي قانون 19 حتى أنك أهل لب وصاحب علم، أأتمنك على اقتناء، صاحب مثلثات بجمع مثلثاتك وبتاخد درجتها وبتدرسها على حسب مادتها، إن كانت ابتدائية أو إعدادية أو أكاديمية. لديك القدرة على أنك تدير مؤسسة
مش هقول كفاية زوجين تكون لباقي المؤسسات آية. المؤسسة العلمية تشكل نواة المنجدة للمؤسسة الصناعية، وهتبدأ بأمر الله مصر لأنها بدأت من زمان. وارجع إلى اليوتيوبس والإنترنت والتاريخ اللي يشكل لنا قرآننا اللي نحتنا في أفعالنا السودة، تلاقيني لك مقياس وحاطط لك تواريخ، ولكن لكل مقام مقام. عرفنا الليالي العشر، نواة هذا الفجر، الذكر الفجر، العشر، والخلفاء الراشدين. عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال يا رسول ما فيش